السلام عليكم في حلقة جديدة من قناة كريم سعد. معكم كريم سعد. النهاردة هنقدم وصفة لعلاج الزكام. ورأت 3 كراسي. جلست كونديلوكس على الكرسي الأول لتريح قدميها. أول حاجة نستخدمها النعناع ده يا جماعة بياخد يعني سبحان الله اداله حاجة، اداله قدرة انه يخفف الزكام. كوباية مية ليمون. دلوقتي نبدأ النعناع والليمون هنضربوهم مع كوب المية، نضربوهم في خلاط. بعد كده 3 ضربات. بعد ال3 ضربات دولي احطهم في كوب المية واشرب. وبعدين هذه وصفتنا لعلاج الزكام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.